صحيحه. اللي عنده اسمع واخا الكرش ما عنديش. علاش كنقول لكم الكرش ما عنديش؟ ما كرشي ماشي كرشي كبيره، انا راه كرشي كنقول لكم على كرشي. راه كرشي عارفه ثقة بنفس. سمعنا الصوت تزعزعت، انا تخلعت. نبدا نقول لجميع المغاربة اللي بغى يستمتع بتساقط الثلج يجي لإفران، مرحبا به في إفران، مرحبا بالجميع المغاربه. يا سلام على تساقطات، واول مرة زعما راه البرد قتلني الثلج. الشعور ديالكم بهذا العرس الجماعي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، هذا عرس جماعي نتمناو كاع شباب مدينة المحمدية وشباب العربي كافة والاستقطاب كامل الشباب العربي باش يتحولوا من يتظاهروا باش يتحولوا مزيان، يكون عندهم الاقبال هادشي ويكون عندهم تعويل وفي ادماج، يعني جميل جدا يديروا بحال هاد هادي، يعني كيساهموا في اطار التنمية البشريه، وهذا زوين جدا وجميل، يعني باش حتى الشباب ما يمشيوش لشي حوايج اللي هي غادا تخليهم يعني وخليهم ساهلين جدا. الكلمة اللي تبغي تقول؟ بالنسبة للظاهره ديال القبلات اللي ولات منتشرة بزاف، شنو الراي ديالك فيها؟ واش انت معها او لا ضد؟ انا معها، انا مع كل معنى بمعنى الكلمه، انا مع هاد الصفحات ومع هاد الاعجاب هاد الاعجاب هادو، هاد الاعجاب اللي كاينين في الصفحات ديال صفحات الفيسبوك. كاينين شي صفحات تستحقوا الاعجاب، كاين شي صفحات ما يستحقوش. ولكن حنا هضرنا على الصفحات على الصور ديال القبلات، واش انت معها او لا ضد؟ ضد، بات كل ضد، ما غير في متناول الجميع. واخا، شكرا. عارفه هاد القوانين شنو؟ بحال الا قال لها، بحال كان دايز شي بنت وقال لها تبارك الله اللحم شتت في الزنقة والدار خاصه، عنده 5 سنين مع الاشغال الشاقه. بحال الا قال لها، بحال كان دايز شي بنت وقال لها تبارك الله اللحم شتت في الزنقة والدار خاصه، عنده 5 سنين مع الاشغال الشاقه. السلام عليكم، معكم الشيخ يونس بن ملال. انا فرحان بكم بزاف، واخا فرحان باللي عيرني وفرحان باللي شكرني، وحنا راه مغاربة واحد. الا درت شي حاجة خايبة سمحوا لي، هذه هي الدنيا. انا عارف نيت ما شفرت ما فرقت. بزاف الناس يقولوا لي ماشي الصوت ديالك هذاك. انا حبيت زعما ندير لكم واحد القطيع منه باش تعرفوا بلي راه الصوت ديالي. الله يرحم الوالدين، والناس اللي عيرونا الله يرحم الوالدين، الله يعطيكم شي رزق. باتشينو عايشين في Alger، باري ولا ميلانو، يكون بونجي الحق الباتشينو. قابيلي يا خوتي قابيلي قابيلي اصحاب الخضرة. نحيد القواعد صحيح ورجعوهم اللور، ومن بعد دازوا direct ودخلوا في هذا الشوك خرجهم عاوتاني لل chantier. وكانوا هذوك الدراري جايين ستة وتلاقاو مع هذوك خمسة سابقين وواحد من وراهم. هذوك خمسة ضربهم كاملين، خرج فيهم كاملين، وهذاك السادس بقى في اللور، هو غير بقى تيشوف، بقى مسكين مصدوم. الضحايا الخمس يدرسون جميعا في إحدى الإعداديات ضواحي شتوكا أيت باها، فيما الأظناء تم اعتقالهم على سبيل التحقيق في انتظار أن تقول العدالة كلمتها في قضية. كنقراو التربية التشكيلية، كنقراو هذا سميتها القراءة، حتى النشاط العلمي تنبغيه، حيت يعلموني الحوايج، الأرنبات وداك الشيء، الحيوانات. بين المغرب والعشاء انا حسيت شي حاجة شويه. انا برك في الدار ديالي فوق الصدرية كنتفرج في التلفازه، شي شوية حسيت شي حاجة بحال دك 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 دك. واحد الخطرة قلت خرجت، انا كنصحاب شي واحد كيحرك ليا الباب ديال الدار. المهم ما لقيت حد. ورجعت. شي شوية دار لي واحد السيد التليفون قال لي واش حسيتي شي حاجة؟ قلت له ودي حسيت. فيسبوك رياضة ممتازة، رياضة ممتازة، رياضة ممتازة معتبرة. التهمة ديال الباغية. كنحب الطفولة ديالي في l'école ديالي. يسلموا ريوسهم يكفروني انا لا. يلا قول لي. وعلاه تحن فيهم هاد ال chanson. يلا قول لينا شي حاجة نشوف. يا.